بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لكم جميعا أيها الإخوة الأعزاء، وإليكم هذا الخبر. ماذا حدث؟ ما حدث لشركة تاركو للطيران بمطار الخرطوم أمر لا يصدق. تعال نشوف تفاصيل هذا الخبر. أعلن وزير الإعلام السوداني خالد الإعيسر عن تعرض شركة تاركو لطيران لخسائر جسيمة نتيجة أعمال تخريبية قامت بها ميليشيا الدعم السريع في المؤتمر الصحفي التنويري الأسبوعي الذي تقيمه وكالة سونا للأنباء. وقال إن الميليشيا دمرت 6 طائرات بوينغ تابعة للشركة، بالإضافة إلى تدمير مبنى مكون من 3 طوابق خاصة بتموين الطائرات. وأشار الإعيسر إلى أن الميليشيا قامت بسرقة مخازن وأجزاء طائرات تتبع لشركة تاركو تقدر قيمتها بحوالي 15 مليون دولار. ولم تقتصر الخسائر على ذلك، بل شملت سرقة أسطول سيارات الشركة الذي يضم حوالي 80 سيارة. وأكد وزير الإعلام أن إجمالي الخسائر التي تكبدها شركة تاركو للطيران جراء هذه الأعمال التخريبية يقدر بحوالي 100 مليون دولار.